السلام اخوان، كي دايرين؟ لاباس؟ بخير؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. اليوم جيت نقدم لكم واحد الاكله، واحد الطاجين، احسن طاجين في العالم، اللي بزاف الناس ما اللي يقدر يقول لك هذا كيخربق. طاجين ديال الكعاوي بالقوق والملوخيه والجلبانه. كاين يقول لك الملوخيه الكعاوي ما يجوش معاهم هادو. جربوه، ذوقوه وردوا عليا الخبر. وزيد لكم عاوتاني الملوخيه كتجي تما الحوت واعره. درت الطاجين الحوت جربتها جات واعره. ايوا المهم انا غنديرو المقادير، داكشي غادي لكم بالصور وداكشي مكتوب، تبعوا من الفيديو حتى الاخر. المهم نقول لكم الطريقه كيفاش كديروا شويه الزيت هو الاول، كتحطوا اللحم ديالكم ولا الكعاوي، داكشي اللي بغيتو. انا درت ليه الكعاوي، كنديرو فوق منه البطاطا سميتو، نديرو فوق منه العطريه، كنديرو الربيع، شويه البصله، كنديرو الخضره ديالنا، كنديرو المطيشه فوق منهم. العطريه انا نخليها لكم بالصور. وكنديرو القوق، الملوخيه والجلبانه، ومن الفوق كنديرو شويه البزار والملح على العطريه، على الخضره اللي درنا من الفوق. ملي يطيب كتزيدو شويه الماء وشويه الزعفران الحر مع مطيشه الحك. فاش تكون النار هذيك كتبقى تهز شويه الماء وتسقي من الفوق مره مره باش ديك العطريه تدور على اللحم ولا كلشي تدور، باش بلا ما تقول يقولك ديال خطره هاد الخضره ولا ديال العطريه. العطريه داكشي ديال كلشي كندير انا كلشي خطره واحده. ايوا سمحوا لي، نسيت البصله ما درتهاش. البصله من الاحسن كديروها فوق اللحم. هو كديروا اللحم، كديروا العطريه، كتحطوا البصله، كتحطوا الخضره ديالكم، كديروا المطيشه من الفوق من تسالي، وكديروا شويه البزار من الفوق، شويه البزار ابيض، شويه الملحه، شويه الزيت. كديروا واحد الكاس ديال الماء سخون، كديروا فيه شويه المطيشه ديال الحك والزعفران الحر، وكتخووه من الفوق باش ملي داكشي باش كيطيب كتهبط العطريه على كلشي. ومره مره كتهزو معلقه كطلعوا عليه وبقاو تسقيوه من الفوق. حاولوا تجربوا هذا طاجين واعر. تحياتي. مره مره تسقيوه بحال هكا باش ديك العطريه تهبط على كلشي، تذوب، مبقاش مجموعه عليكم بلاصه واحده. انا ما كنشرملش اللحم، كندير كلشي خطره واحده صافي. ومره مره كتسقي بحال هكا كيجي كلشي مذاق واحد.